حبيبي هو يجمل المكان، ما خص البندقية. المهم يمي أنا اللي توصله بأنه أنت واقعية بالتفكير بالحب لو حالمة خيالية. لا، هو برج القوس حالم كلش ورومانسي. أنت؟ أني حالمة ورومانسية، وأصنع الرومانسية بكل وقت. يعني ممكن الله يساعدك وأبوس إيده وأتلقى لزوجي، وممكن بالأكل أو أكل أول لقمة دائما أشاقي إنه هاي أول لقمة. سمعا شلون الرجال يعاملوه. أنا مو ذاك أيدي صدقني إذا أقول لك فرصة من هذا المنبر الأحبة أني كلش، هو راديو اليوم، ومن منبرك أقول لكل امرأة زوجها خانها أو حبيبها خانها، ارجعي لنفسك وراجعي نفسك، شوفي ليش خانك. أكيد راح تلقين أنت مقصرة. إذا ما كان مريض هو من هواة الخيانة. حلو. مو غلط الزوجة تقول لزوجها الله يساعدك، ومو غلط تتلقاه حتى لو بيده علاقة صمون، وحتى لو ما شايل شيء. ومو غلط إذا تمرض تسهر على راسه حتى لو كانت ملكة جمال العالم. هي إله. مو غلط إنه تخدمه، ومو غلط إنه تداري، لأنه راح تلقى حتى لو هو مو زين، اسمحوا لي أقول إنه تكسر عينه، راح تحرجه تخجله. سمعا حتى يداريها هو. سمعا أنت وين كنت؟ أنا سألتك شغلات البرنامج وده مجلس كلش غلطت. ايوه يا حبيبي خلينا رومانسيات. فأي علاقة ناجحة هو التبادل. قلت لك التضحية إنهم تتحملها ويتحملها حتى تكون الكفة متعادلة. راح أقول لك شيء. أنا جبت ناوي أبتشيش بالبارت الثاني. أنا مدمعة ترى، والله هسه دا تقول لي هاي صورة مال النازحين تبتشيني. كنت فعلا ناوي أبتشيش، بس هسه شفت الحفاظ على هاي الابتسامة. اي الحمد لله، نعمة هذه. فأنتي أنا كبيرة الابتسامة، خلصتي حتى طبيب السوالي أسناني اختارني من بين هواية. قال لي هواية مبتسمة فأريد أسوي لك هوليوود إسماعيل. همسة عيني مرتاحة الحمد لله. شو وقت ارتاحتي؟ فترة بالضبط، وقت صار لي يعني حقبة زمنية كنت مخذولة، وبعدين لقيت الشريك اللي كنت أبحث عنه، فهو الراحة وياه صارت، هو صار رفيق دربي، فصار هو سعادة وهو الطاقة الإيجابية. كل ما عوف هاي السالفة ترجعين ذكرى. كل ما عوف هاي السالفة. قلت لك هو الحب هو إذا ما تحب راح يكون يومك يعني روتيني، تقعد ويا أصدقائك تدخن مثلا أو تشرب أرجيلة أو تاكل أو whatever، وبعدين راح ترجع لفراشك وحدك تفكر أنا ليش ما عندي شريك، ليش وحدي، أريد أحد يدللني.